السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة لكل متتبعي قناة مصدق رسم. درس اليوم إن شاء الله بطريقة جديدة رسم الصحراء في المنظر الطبيعي بالفرشاة وألوان الأكريليك. وفي البداية كالعادة كنخطط المنظر الطبيعي. لاحظوا الخط الأفقي فين درته، أعلى اللوحة مقياس 50 سنتيمتر على 35 سنتيمتر. غنرسم لتحت جبال من التلال والكتبان الرملية كيف ما غتشوفوا. درت خط أفقي، وهذيك الجزء الأعلى كله غيكون سماء، والتحت كلها غتكون رمال صحراء. موضوعنا لهذه الحلقة، أسبق لي وتناولت عدة حلقات هذا الموضوع الرائع، وتحت طلب العديد من الإخوان ديالي اللي بغاو رسم الصحراء والرمال، لأن رسم الرمال له مقتضيات وله كذلك بعض الخاصيات. لاحظوا تخطيط سهل، مجرد ما ندير خط الفوق كندير مثلثات نحدد فيهم الحدود ديال الرمال. هذه المساحه اللي غتكون لتحت كلها غتكون صحراء بطبيعه الحال. غادي نحاول نداخل فيها بعض الالوان، ولكن بتحديد كل مساحه ديال اللون. كيف ما غتشوفوا الان غنبدا نخطط المساحه ديال الظل بوحدها ونحاول نحددها، وكذلك مساحة الضوء كذلك غنحددها. كمثال هاد الجهة اليمنى، أقصى الجهة اليمنى المساحة اللي كتشوفوا كلها غتكون لون ظل، وهكذا غنحاول ندير مثلثات نقسمها إلى قسمين. الجزء اللي كيكون على اليمين كله ظل، والجزء اللي كيكون على اليسار كله ضوء. نبدأ بلون السماء. لاحظوا هاد اللون يبدو غريبا، هاد اللون، ولكن راه يعني لون مهيئ فيه البنفسجي والأسود والأبيض كيف ما كتشوفوا. ونغطي به مساحة السماء اللي حددت لها الحدود ديالها برسم الخط الأفقي بكل سلاسة. كنلون بفرشاة الأنجولو، ممكن تختاروا أي فرشاة كبيرة أو صغيرة. كنضيف اللون الرمادي باش ندخلوا في هذا اللون ويتداخل الألوان. هذا كفراش. نمشي بنفس اللون لتحت، نعطي واحد المساحة خفيفة على الجهة اليسرى، وندمج الآن لون آخر نحدد به المساحة اللي بقات لتحت. غتكون جبال اللون الأزرق والبنفسجي والأسود. لاحظوا اللون جميل رائع، يعني لون رمادي مع بنفسجي وأزرق، درجة رائعة. غتحدد لي لون ظل الجبال اللي غتكون في شكل أفقي. ولاحظوا توزيع ديال اللون بنفس الفرشاة. توزيع اللون كما أقول دائما راه سهل، يكفي أنني نحدد المساحة اللي غنلون فيها وما نفوتش الإطار اللي حددت. الآن غنجيب لون بنفسجي وأزرق وندخل سحب في السماء. ولاحظوا عملية توزيع السحب. نحاول ندير مساحة ديال اللون ثم ندمجها بالفرشاة الكبيرة. لاحظوا كذلك الوسط نمشي بهذه الطريقة، نبعثر بعض الألوان نديرها في شكل أفقي مائل على الجهة اليسرى، ثم ندمج بنفس الطريقة. ولاحظوا ملي كندمج اللون كيخفاف شيئا ما، وهذه هي الدرجة اللي كنبغي في الأصل، لأن اللون اللي درته لتحت خاصو يندمج مع اللون اللي الفوق. ثم نوزع واحد لون خفيف بقية من اللون الأول اللي خليته في الفرشاة، وضفت عليه شيء من الماء باش يغطي لي حتى اللون ديال الفراش. ولاحظوا الطريقة الآن باش بان اللون. ثم غنوزع نفس الطبقة بإضافة البنفسجي والأزرق على المساحة اللي درت في الجبال. لاحظوا كيفية التوزيع. ثم نجيب اللون الأبيض ونبدأ نرسم في سحب. لاحظوا عملية توزيع السحب وشكل السحب والطريقة ديال التوزيع. نحاول نحدد سحب رقيقة أفقية متداخلة، نحاول ندمجها بالأصبع وأحيانا بالفرشاة، نداخلها في كل جهات ديال لون السماء. لاحظوا لا في اللون لتحت ولا في اللون الأزرق، باش تحاول تربط ليا ما بين اللون اللي درته من الفوق واللون اللي درته فراش. وهاد العملية ديال التوزيع بهذه الطريقة راه بمثابة التمويه، لأن ملي كنداخل السحب في اللون اللي لتحت واللون اللي الفوق ما كتبقاش تبان
التركيبة ديال اللون معزولة، لذلك هاد السحب كتكون صلة وصل ما بين اللون لتحت واللون الفوق. وانتم غتلاحظوا كيفاش غتلعب دور هاد السحب في الربط ما بين الوان الفراش والالوان اللي الفوق. لاحظوا، ثم لون رمادي او اسود مع بنفسجي. لاحظوا التوزيع، طريقة التوزيع نحاول نديرو كظل غيكون قوي في لون السماء، وندمج هاد اللون بتوزيعه بشكل خفيف على الجوانب بنفس الفرشاة. طبيعة الحال راني غسلت الفرشاة باش نحدد هاد العملية ديال الإدماج. نحاول نضيف لون آخر اللي هو الأزرق والبنفسجي وشيء من التيركواز خفيف. اللون عطى واحد الدرجة أخرى مغايرة لألوان السماء باش نغني به حتى السحب، وتكون واحد كوكتيل أو مجموعة من السحب متغيرة في اللون. الآن غنمشي للجبل، غنبدا نوزع في اللون الرمادي باش ندير تفاصيل ديال الجبال أفقية اللي على مستوى خط الأفق مباشرة، وهي اللي كتحدد كاع خط الأفق. ولاحظوا توزيع اللون الرمادي في الجبال كيفاش كندير ليه. كنحاول نجيب خطوط مائلة مترابطة، كتلة من التفاصيل ديال الجبال، نبدا نحددها بخطوط متوازية على طول هذا الشريط ديال الجبال بفرشاة الأنجولو. مرة أخرى الرمادي بطبيعة الحال ضفت ليه اللون البنفسجي اللي هو من نفس عائلة اللون اللي كاين في الفراش أو لون الظل. ثم نبدا ندير في التفاصيل بعض الخطوط المائلة اللي غتحدد لي تفاصيل والتضاريس ديال هاد الجبال. ضربات فيها خطوط على الجهة اليمنى والجهة اليسرى رقيقة وشبه يعني عارضة باش نداخل تفاصيل تبان لي جبال على مستوى خط الأفق. لاحظوا العملية ديال التوزيع ديال اللون الرمادي. الآن نخفف اللون بإضافة الأبيض، نفس الطبقة ديال اللون الرمادي بإضافة الأصفر كريم. ولاحظوا كيفاش غيتغير من ضفت ليه الأبيض والأصفر كريم كيفاش ولا الرمادي باش نحدد بعض الإضاءات والتفاصيل اللي غتجي فوق الجبل. لاحظوا العملية، عملية خفيفة ندير فيها خطوط مترابطة ومتداخلة غتبين لي التضاريس ديال الجبال. ثم نعاود نضيف اللون الأبيض واللون كريم. لاحظوا بخفة نمشي دائما على طول الشريط ديال هاد الجبال باش نحدد الإضاءة والتحديدات. لاحظوا بنفس الطريقة وبنفس الفرشاة بنفس العملية، إلا أنني كنغير عمل الألوان فقط. نحاول نحدد أحيانا بعد تكعيبات فوق الجبل باش ندير نتوءات تبين تضاريس ديال الجبل، ما تمشيش خط أفقي كيف ما شفتوا. إلا لاحظتوا راه اللون الرمادي درتو على ظهر هاد السلسلة ديال الألوان اللي في الجبل. ثم غنوزع لون رمادي قوي على الجهة اليمنى باش يبان ظل قوي وبالتالي يبان تنوع في الجبل. وفي الأخير اللون الأبيض بخطوط وعروق غنديرها رقيقة خفيفة، نمشي على دائما على طول الشريط باش تبان تفاصيل الجبال اللي غتكون في الخلفية. والآن ما غاداش تبان هاد الجبال بالقوة ديالها حتى غادي نوزع الألوان ديال الرمال لتحت، وغادي نتلاحظوا كيفاش الألوان الدافئة تمتص الألوان الباردة. غتلاحظوا هاد العملية مني نبدا نوزع في ألوان الدافئة لتحت وألوان الظل. الآن غادي نبقى بهاد العروق الفوق حتى ننهيها، ثم نباشر الآن عملية لون الظل لهذه الكتبان الرملية. لاحظوا اللون، لون خليط من الأسود والأحمر والبنفسجي. لاحظوا اللون وطبقة اللون والمساحة كلها اللي حددتها باش ندير فيها الظل. راني غنلونها الآن بلون الظل. غتمشي العملية سهلة كيف ما غتشوفوا. العملية غتدوز بأتم وأسهل ما يمكن. لاحظوا كذلك الكتبان اللي على المستوى البعيد، ثم نداخل هذه الألوان هنا باش نكمل ما تبقى من الألوان الظل. ألوان الظل راه هي اللي غتحدد لي المنظر العام ديال هذه الصحراء اللي غتبان
في شكل سهل وطبيعي. كنحاول دائما نضيف طبقة من اللون الأسود أحيانا باش نغمق بعض الجهات ونفتح بعض الجهات. ولاحظوا اللون راه متغير، كل تحرك ديال الفرشاة كنحاول نغير اللون. هنا كنضيف اللون الأسود الآن بنفس التركيبة ديال الألوان، يعني الأحمر والأسود والبنفسجي. كنلعب بالطبقات، بغيت الأحمر كندير الأحمر، بغيت البنفسجي كندير البنفسجي، وهكذا. لاحظوا التوزيع. ثم نمشي للكتبان الأخرى الصغيرة، نحاول نحدد المساحة اللي خططت في الأول ديال لون الظل لكل هاد الأجزاء ديال الكتبان الرملية اللي خططت في الأول. مني نحددها غتبان لي المعالم ديال المنظر ديالي بكل سهولة. لاحظوا، وهذا اللون راه غيحدد لي حتى المساحة ديال اللون ديال الرمال اللي غيبان لي فين غنوزعو، وسهل لي المأمورية ديال التوزيع ديال اللون ديال الرمال اللي غيكون أصفر كريم وفيه حتى اللون الأبيض وبعض الألوان الأخرى. وغناخد من هذا اللون ديال الظل. هنا غنضيف بعض البنفسجي على الجهة اليسرى، أقصى الجهة اليسرى في الجبال البعيدة. الآن اللون الأصفر كريم مع هذا اللون البني. لاحظوا اللون أصفر أوكر غنضيف عليه اللون البنفسجي واللون غامق كيف ما كتشوفوا. نحاول نفتحو كل ما اقتضى الأمر. طبيعة الحال الجبال اللي غتكون بعيدة غنحاول نفتح فيها اللون منذ الوهلة الأولى، يعني منذ تأسيس اللون الفراش الأول غنبدا نفتح في الألوان كيف ما كتشوفوا الآن. وبعض المناطق غادي نوزع فيها لون غامق، فيه اللون أوكر مع اللون البنفسجي أو اللون أوكر مع اللون البني اللي درت في الظل. لاحظوا عملية التوزيع وشوفوا الطريقة ديال التوزيع السهلة الرائعة. فرشاة أنجولو غنجيبها صغيرة تحدد لي الزوايا، كتدخل لي في المناطق الضيقة باش نملأ الفراغات باللون ونمشي بهذه الطريقة. ولكن دائما نحاول نحافظ على المساحة ديال الكتبان الرملية اللي خططت من بعد، تبقى عندي الفكرة ديال التخطيط ديالي ونحدد الأبعاد ديال الكتبان الرملية اللي غنرسم باش تسهل عليا عملية التفاصيل الأخيرة. التوزيع كيكون دائما بفرش رقيقة بالنسبة لهاد الزوايا اللي كتشوفوا. كنجيب فرشاة أنجولو رقيقة ونوزع بها اللون، وفي هاد المساحات اللي على الجهة اليمنى ووسط غندير لها فرش كبيرة، فرش الأنجولو الكبيرة باش نوزع اللون. ولا لاحظتوا كذلك بأن اللون الأصفر طبقات، كنحاول نضيف ليه اللون الأبيض ونفتحو، ونحاول نضيف ليه اللون البنفسجي أو البني ونغلقه. ولكن الآن العملية بمثابة فراش لون الضوء، كما أنني درت فراش لون الظل درت فراش لون الضوء. الآن الفراش اللي ما كيكونش هو اللون الأخير بطبيعة الحال، كتجي ألوان من وراه غتعطي الإضاءة من بعد. وغتشوفوا هاد العملية أنا كنحاول دائما نبين لكم ونسهل لكم العملية ديال التلوين باش ما تلقاوش شي صعوبة. ويسعدني كثيرا مني كنسمع بعض الأحباب ديالي كيتبعوني وكيحاولوا يطبقوا الدروس ديالي باش يتعلموا ونجحوا. بعض الأحباب بعملية التكرار كما أقول، لأن الشيء إذا تكرر تقرر. دائما العملية ديال تكرار الرسم وتكرار المشاهدة ديال الفيديوهات هي اللي كتعطي الخبرة وكتعطي التقنية وكتعلم كما أقول دائما. لاحظوا اللون هنا تغير كأنه برتقالي. لاحظوا ضفت على اللون أوكر، ضفت عليه اللون أحمر وبنفسجي خفيف، عطاني هذا اللون كأنه برتقالي، ولكن دائما من عائلة لون الأصفر أوكر، لأن هذه المساحة كلها غتكون رغم أنها مضيئة فيها تأثير ديال اللون البني اللي في لون الظل. الآن المعالم ديال الكتبان الرملية وديال الصحراء ديالي بانت، الفراش ديال الألوان ديالي جاهز. غنبدا الآن نحدد في الألوان. نغمق أولا لون الظل بإضافة اللون الأسود،
واللون الأحمر والبنفسجي بقوة. يعني نعاود تركيبة أخرى ديال الألوان فوق الألوان، ونضيف للون الأسود يعني كمية باش يعطيني هذه القوة. ثم نبدأ نحدد أو نكرر عملية طلاء لون الظل، وما تبقاش المساحات اللي فيها لون خافت أو خفيف تبان. لاحظوا نبدأ نوزع في هذا اللون، نخلي مساحات لتحت فاتحة ونغمق بعض المساحات. العملية غتكون سهلة. نعاود نكرر اللون، ثم ندخل لون بنفسجي مع رمادي في الجزء اللي فيه الإضاءة في هذه الكتبان الرملية، ونكرر عملية الطلاء ونداخل الألوان وندمج باش يصفى اللون وتحدد لي المعالم ديال المنظر ديالي. كذلك في الجبال أو الكتبان اللي بعيدة نحدد لها لون الظل على الجهة اليمنى. نبدأ ندير في شي نتوءات في التلال باللون الأصفر والبني. لاحظوا نتوءات غتكون بمثابة ظلال وسط التلال والكتبان الرملية. لاحظوا بضربات فرشاة الأنجولو نحاول نجر الفرشاة، وكما يقال لمسات ولسعات بالفرشاة كتعطيني هاد التفاصيل ديال الظلال في الكتبان الرملية. لاحظوا طبيعة الحال ضربة خفيفة، ما كنضغطش على الفرشاة باش ندير هاد نتوءات وهاد الظلال في المنظر. لاحظوا نضيف البنفسجي في هاد الضربات، لأن الجهة البعيدة فيها انعكاس اللون ديال الجبال، غتكون اللون البنفسجي غيكون حاضر تما. الآن اللون البنفسجي غنديرو في لون الظل باش نعطي إضاءة وانعكاس ضوئي في لون الظل. لاحظوا لون بنفسجي وأبيض فيه حتى اللون ديال السماء. لاحظوا تقريبا في إيحاء من اللون ديال السماء باش يعطيني إضاءة في ألوان الظل، إضاءة منعكسة على لون الظل طبيعة الحال. ونوزع ما تبقى من الظلال الخفيفة اللي غتكون وسط الكتبان. ولاحظوا التحديد دائما ديال لون الظل مع لون الضوء كيفاش كيجهز لنا المنظر بطريقة سهلة وبدون تكليف. نحاول نحدد بعض الضربات الخفيفة غتبين لي ظلال وانعكاسات ديال الظلال في الكتبان الرملية. الآن مني وزعت هاد الطبقة ديال اللون بان لكم الاختلاف ديال الألوان ديال الفراش لتحت، لا ألوان الضوء ولا ألوان الظل. ثم ندير اللون الأزرق والبنفسجي والأصفر، نبدأ نوزع به بعض الظلال غتكون في لون الضوء خفيفة، انعكاسات خفيفة نوزعها بخفة للجهة اليمنى ولتحت كذلك. مجرد ما كنلمس بالفرشاة وكنوضع اللون فقط، لاحظوا كأنه اللون أخضر ولكن فيه اللون الأصفر أوكر مع الأزرق. الآن بنفسجي مع أزرق غنضيف لي اللون أبيض باش نبدأ ندير انعكاسات أخرى. لاحظوا بجرات نبين فيها الشكل ديال الكتبان الرملية وتحديد الانعكاس الضوئي في الجهة ديال الظل بفرشاة الأنجولو دائما. لاحظوا ضربة خفيفة، جرة خفيفة، لسعة بطرف الفرشاة كتعطيني انعكاس ضوئي رائع كيحدد لي الإضاءة في الظل. هكذا يقال الإضاءة في الظل، الجزء ديال الظل كنعطيه الإضاءة لأن هناك انعكاس ورفلي ديال الإضاءة طبيعة الحال غيكون على المنظر كامل، ونوزعها في كل المساحات اللي فيها الظل. الآن غنجيب اللون الأصفر أوكر ونضيف ليه الأبيض. الأصفر الأول اللي شفتوه ضفت ليه الأبيض عطاه هاد الإضاءة، ونبدأ الآن نوزع في طبقة أخرى ديال اللون تحدد لي الإضاءة بشكل رائع في المنظر. وبالتالي غنبدأ نحصل على كتبان رملية فيها بعض الإضاءات وتبدأ تحدد لي المنظر ببعده الثلاثي، والواقعية غتبدأ تظهر شيئا فشيئا، تحدد لي المساحات اللي فيها الظل والضوء والنتوءات. وهكذا دائما بفرشاة الأنجولو
ولا لاحظتوا راني خدمت بفرشاة الانجلو طيلة هاد الفيديو. لاحظوا توزيع ديال اللون، غنحدد دائما المساحات اللي فيها لون الظل او لون الضوء عفوا، ولكن بطبقة. الان غنضيف طبقة ديال لون الضوء اخف، وكل ما ضفت طبقة ديال الضوء كنضيف اللون الابيض. لاحظوا نحاول نحدد الاضاءات في الزوايا اللي فيهم الظل وفي الزوايا اللي فيهم الضوء كذلك، باش نبدا نخرج في المنظر وتبان لي النتوءات والتحديدات والانعكاسات الضوئيه وتفاصيل المنظر ككل. الجزء ديال الكتبان اللي ظاهره هنا كله غنلونو بنفس الطبقه، وهذه ماشي الطبقه الاخيره، لان غتجي طبقات اخرى غتحدد فيها الاضاءه بشكل قوي، وبالتالي يبان المنظر. دائما كنمشي لكل زاويه ديال الكتبان الرمليه في كل جزء من شكل مثلث ديال الكتبان، كندير هذا اللون الفوق ونحتفظ بالجزء الاخر اللي فيه اللون الاول، دائما باش يبقى التنوع ما بين اضاءه وضوء وانعكاس ديال الظل وهكذا. لاحظوا لساعات بضربات غتبين لي انعكاس ضوئي على دائما الرمال وتحديد الاضاءه بشكل خفيف. ضربات دائما كنحاول نجيبها بخفه. الان اللون الابيض غنضيفو كذلك كلمسه اخيره غتعطيني الفينيسيو وغتعطيني الشكل اللي غينهي لي المنظر الطبيعي ديال الصحراء. لاحظوا الزوايا اللي كنحدد فيهم اللون، دائما كنمشي لنقطه تلاقي لون الظل مع الضوء وكندير ديك التوزيعه ديال اللون الابيض بخطوط وعروق. لاحظوا كيفاش كتبان الاضاءه وكيتعزل لون الضوء مع لون الظل بشكل خفيف. وممكن نوزع بفرشاة الانجلو او لسان الطير، الا ان فرشاة الانجلو كتعطيني الدقه في تحديد هذه الخطوط، وكنحاول نلعب بها، يعني نضرب بالجهه الاماميه والخلفيه كتعطيني الاصلاحيه في هذه الضربات. لذلك كنختار انا فرشاة الانجلو. لاحظوا فين كنحدد كذلك لون الاضاءه فوق لون الظل مباشره باش تحدد لي حتى المساحه ديال الكتبان الرمليه في المنظر الطبيعي ديالي. ولاحظوا توزيع اللون الابيض كيفاش عطى للمنظر. ومازال غادي نضيف اللون الابيض في المساحات اللي فيهم انعكاس ضوئي في الظل. المساحات اللي درت فيهم البنفسجي مع الازرق غنضيف لهم الابيض كذلك باش تكون لسعه ضوئيه غتنهي المنظر وتعطي الاضاءه بقوه وتخرج حتى الشكل ديال المنظر. كذلك المساحات اللي فيهم انعكاس ضوئي غنضيف لهم لون اوكر اصفر اوكر مع الاسود والازرق. لاحظوا ضربات خفيفه بدات كتتضح معالم المنظر الطبيعي ديالي. كتبقى لي بعض الرتوشات باش ننهي هذا المنظر ونبدا مرحله اخرى ديال التفاصيل اخرى. الان باللون تيركواز. لاحظوا درجه اللون تيركواز. غنلون البحيره اللي درتها الوسط بلون تيركواز، ثم غنعطي ضربه على الجهه اليسرى كذلك تبين بحيره او واحه في صحراء. ونوزع الان اللون البني والاخضر على الجوانب ديال هاد البحيره او الواحه باش ندير هنا اشجار وحشائش غتغني لي هذا المنظر. لاحظوا درجه اللون وتوزيع اللون الجوانب ديال البحيره فقط باش نجمل هذه المنطقه ونعطيها حتى الغنى ونغير اللون، نضيف لها اللون اخضر كذلك. لاحظوا التوزيع ديال اللون الاخضر. ونضيف الان اللون الاصفر باش ندير اضاءه، وكذلك اللون الابيض في الاخير. نوزع اضاءه في البحيره على الجوانب وندير خطوط بيضاء غتبين لي شكل ديال انسياب الماء وانعكاس الماء على البحيره. نضرب ضربات باللون ابيض واصفر غتبين لي الحشائش والاشجار اللي بجانب البحيره بفرشه الانجلو. طبيعه الحال
ولاحظوا ضربات خفيفة. الآن غادي ندير واحد 3 الجمال في المقدمة ديال الصورة، غيوحيو ليا بقافلة، تظهر ليا قافلة في مقدمة الصورة ديال الجمال، لون بني، هذا لون أسود وأحمر وبنفسجي. غندير قافلة ديال الجمال بلون الظل، نحددها بلون الظل، لاحظوا بدون تخطيط، بمجرد استعمال الفرشاة نحاول نرسم شكل ديال الجمال وظلال ديال الجمال مترابطة في شكل ديال قافلة. هنا نحاول نحددها بفرشاة الأنجولو أو بفرشاة لسان الطير، أي فرشاة ممكن تقوم لي بهذه المهمة. لاحظوا كيفاش كنرسمهم، نحاول نحترم الأبعاد ديالي في رسم هذا الجمال. الجمل الأول كيف ما شفتوا ديروا الفوق شوية، الآخر لتحت، وهذا غيكون لتحت مباشرة، يجيو في شكل تصاعدي هرمي غادي، والشكل كيكبر لأنهم سلسلة ديال القافلة غتبان ليا الأول والثاني والثالث. هذا اللون حاولت نغمقو، ضفت لي اللون أسود باش يعطيني قوة في لون الظل، ثم نبدا نعطي الإضاءة على الجوانب ديال الجمال باللون أصفر أوكر وبرتقالي، بتحديد ألوان الإضاءة فقط على الجهة اليسرى، ضربات خفيفة، ما نتعمقش في ألوان الإضاءة هنا. ثم نحدد بعض الألوان، نحاول نختار أي لون بنفسجي، أزرق، أحمر، ندير ضربات الفوق، يعني فوق الجمال، سنم الجمال، نحاول ندير يعني زاد هناك، وقافلة حاملة لبعض البضائع بألوان مختلفة. لاحظوا ما اختارتش الألوان، مجرد ضربات باش نحدد شكل القافلة. هنا كيبقى اللون الأبيض في الأخير، غنحدد به بعض الخطوط ويعطيني الإضاءة. لاحظوا اللون الأبيض غادي ينهي لي المنظر الطبيعي ديالي، بعض الرتوشات الخفيفة اللي غتكمل لي هذا المنظر الطبيعي ديال رسم الصحراء بطريقة جديدة. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة وخديتوا بعض التقنيات. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك، بارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.